السلام عليكم إخواني متابعي قناة هو تعشق طيور. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد غنتكلموا فيه إن شاء الله على طريقة تجهيز الطيور، خصوصا طيور الكناري للإنتاج. غنتكلموا فيه على التجهيز بجميع من كاع الجوانب، يعني احتياجات ديال الطائر، المكان وضع الطائر، التغذية، الحرارة، الإضاءة، يعني كلشي داكشي اللي خاصنا. باش مطولش عليكم الاخوان ندخلوا مباشره في الموضوع. غادي ندخلوا مثلا طريقتي ديالي انا بالتجهيز اللي باغي نخدم بها هذه السنه هذه، واللي كنخدم بها هذه مده سنوات مع طيور ديال التشيمبرادو والمالينوا وبعض الطيور ديال الكناري العاديه. وحاليا هذه السنه هذه غنحاول نخدم بها كما كتشوفوا قدامكم مع الكناري فايف فونسي اللي هو كناري الشكل. هذه السنه هذه ان شاء الله غادي نبدا التجهيز ديالي في شهر واحد، ولكن غادي نمشي بنفس الطريقه اللي كنمشي بها في السنوات الماضيه اللي كنت كنبدا في شهر جوج. اذا في التجهيز اشنو خاصنا اولا نختاروا الطيور اللي غادي نتجو منها. كنقوموا بوضع الذكور بوحدهم في اقفاص خاصه، والاناث كنحطوهم في قفص ديال لاكوبلومون ديال الغوبرودكسيون باش كتولف عليه. كما كتشوفوا انا ديجا مفرق الطوارات ديالي في القفص ديال لا غوبرودكسيون، داير فيه جوج ديال الاناث. علاش هذه الطريقه هذه؟ باش ما يكونش عندي واحد المشكل ديال ان الانثى كتستولي على داك القفص، وملي كنجيو ندخلوا لها الذكر كتبدي تهجم عليه اولا كتضربو، كتولي عندنا الانثى كتضرب الذكر وما كتقبلوش داخل القفص ديالها. اذا كنخليو جوج ديال الاناث في قفص باش يولفوا على بعضياتهم، اولا الاناث يولفوا ان يكون معاهم طائر اخر في نفس القفص. ملي كنجيو من بعد غادي نفرق هاد الاناث، نديرو كل انثى في القفص ديالها بوحدها. ملي غندخل الذكر على الانثى هنايا ما يكونش عندي مشكل لان الاناث مولفه. هذه من ناحيه يعني الذكر في قفص ديال التزاوج، انثى في قفص، عفوا الذكر في قفص صغير، انثى في قفص ديال التزاوج. هنا غنبدا نجهز فيهم شويه بشويه. كاين اللي عنده غير قفص واحد يقدر يدير السيباراسيون ما بيناتهم، واحد العازل باش يخلي يعني الذكر قريب للانثى ولكن ما يشوفوش بعضياتهم. الذكر تيغني، الانثى كتسمعو، الانثى كتغوت، الذكر تيسمعها. بحال هكا تيولفوا بعضياتهم. تيحاولوا واحد كنسميو واحد التشويق، مره كنعريو داك العازل داك البلاستيكا باش الذكر والانثى يشوفوا بعضياتهم، نعاودو عاوتاني نغطيو. اذا هذه داخله في المرحله ديال التجهيز. اذا هنا غندوزو التجهيز عن طريق الاغذيه. خصنا نبدلوا النظام الغذائي اللي كنا غاديين به في الفتره ديال تغيير الريش اولا في الفتره ديال الراحه، اللي تيكون مثلا الميرونج كتكون النسبه ديال الحبوب اولا ديال الزوان مقارنه بالميرونج 60%. اذا في الفتره ديال التجهيز خاصنا نعطيو واحد الميرونج مزيان، خصوصا الاناث ديال الكناري. الميلونج اللي غادي نخدم به انا هذه السنه هذه هو غادي يكون فيه تقريبا 60% ديال الحبوب ميلونج، و40% غادي يكون ديال الزوان او البراقه، اولا العكس تقدر دير 60% ديال الزوان و40% ديال الميلونج. وحيت كنقدموا كما كتشوفوا قدامكم بزاف ديال المكملات الغذائيه والباطيات، يعني حوايج اللي غادي يلعبوا دور في التجهيز ديال الطيور. ولكن هذه هي الطريقه باش كنخدم انا، ولكن هذه السنه هذه غنحاول نجرب انني ندير 60% ديال الميلونج وغندير غير 40% ديال الزوان. على ذكر التجهيز عن طريق الحبوب، غتلقاو فيديو في القناه فيه تحضير خلطه الحبوب لفتره التجهيز او لتجهيز الطيور والانتاج. تقدروا ديروا بحال هذه الخلطه، غتلقاو فيها 40% ميلونج و 60% ديال الزوان. اذا في الفتره ديال التجهيز الانثى خاصها تربي واحد شويه ديال الشحمه اللي غتساعدها اولا في وضع البيض، وغتساعدها حتى في اخذ الطاقه منها ملي غتكون كتحضن. هاد خاص في الفتره هذه نكونوا موفرين للطيور ديالنا جميع الاحتياجات ديالهم من التغذيه، يعني كنوعوا لهم من الحبوب، نعطيهم واحد الميلونج يكون متنوع ويكون في نفس الوقت متوازن. ماشي داك الميلونج ديال الزنقه اللي اغلبيه فيه مثلا غير الكولزا اللي غالبا فيه. نصايبوا واحد الميلونج ديالنا راسنا نخدموا به، او نشريو واحد الصاغ ديال الميلونج اللي هو مصيب يعني بكميه محدوده. اذا في الفتره هذه ضروري خصنا نقدموا ميلونج للطيور ديالنا، نقدموا ميلونج كغذاء رئيسي على طول الفتره ديال التجهيز وفتره ديال الانتاج. زائد الباطي، خلطات ديال الباطي يمكن لكم تعطيو
الخلطه ديال الباتي للطواليت ديالكم في هذه الفتره هذه لمده 3 مرات في الاسبوع. عطيوه مده 3 مرات في الاسبوع حتى فتره التجهيز كنعطيوه الباتي، اي باتي ديال البيض عاديه، باتي ديال الحشرات، باتي ديال الفروي، كنوع. انا شخصيا كنوع، وكنت خديت واحد الباتي ولكن حيدتها من الصاك ديالها، وحاولت درتها في لي بواط هادو لانهم خواو ليا مبغيتش نلوحهم، غنبدا ندير فيهم الباتي باش ما يخسروش. كما غنوريكم هنا غتبان لكم هاد النوع ديال الباتي اللي غنخدم، هي باتي ديال لي فروي. هاد الباتي هادي الاخوان فيها الفواكه درتها انا في هاد الحك ديال ميطاديت، وداير عاوتاني في واحد الحك اخر. ومن بعد غناخذ الباتي عاديه دابا ندير لكم عليها عاوتاني شي فيديو. بطبيعه الحال كنصايب باتيات في الدار، يعني كنصايب مثلا كناخذ السميده ديال الكسكسو كنفزقها وكنخلطها مع البيض اولا كنخلطها مع الخضار ونعطيها للطيورات ديالي. يعني ماشي ضروري تشري واحد الباتي معينه، كتصايبها عندك في الدار وتعطيها للطيور ديالك. اذا هذه بالنسبه للتغذيه العاديه اللي تقدموا ميلونج كغذاء رئيسي طول فتره التجهيز وفتره الانتاج. تقدموا الباتي 3 مرات في الاسبوع. تقدموا لان هذه الباتي هذه كتحتوي على فيتامينات، على بروبيوتيك، على بزاف ديال الحوايج، كالسيوم فيها كلشي. تقدموا خضار مثلا حتى 2 مرات في السيمانه الا بغيتو، ولا مره واحده في السيمانه راه كافيه. فاكهه مره تقدموا مثلا تفاح ولا شي حاجه من الفواكه حتى هو مره في السيمانه راه كافيه. الخص مره في السيمانه ما بغيتش تعطيوه، ما تعطيوهاش. انا شخصيا ما كنعطيش الخص مده طويله هذه السنه، ما تبقاش تعطي الخص. اذا هنا غنجيو للمكملات الغذائيه. المكملات الغذائيه في الفتره ديال التجهيز غادي نختاروا فيرتيفيت كما كتشوفوا هنايا قدامكم. فيرتيفيت يمكن لكم تعطيوه للذكور والاناث، ماشي فقط الذكور، الاناث بوحدهم تقدروا تعطيو لهم هما بجوج، ولكن الا كنتي مفرقوا بيناتهم تقدروا مثلا تعطي فيرتيفيت للاناث من 2 مرات حتى 3 مرات في الاسبوع، ماشي يوميا 3 الاسبوع، لا 2 مرات حتى 3 مرات في الاسبوع. لان كما قلت كنعطيو حبوب، كنعطيو باتي كتحتوي على فيتامينات ولا معادن، كنصايبوا باتيات عندنا في الدار، كنعطيو خضار، كنعطيو فواكه، نعطيو باتي الفيرتيفيت 2 مرات حتى 3 مرات في الاسبوع، اما في الباتي اما في الماء. راه كتعطي 1 غرام في الباتي اولا 1 غرام في 250 مليلتر ديال الماء. ولا غتلقاو 2 فيديوهات على القناه خاصين بالفيرتيفيت. اما الذكور انا شخصيا كنستعمل معاهم كانطوفيت كما كتشوفوا. هو هذا كانطوفيت هو مخصب خاص بالخصوبه عند الطيور، باش نتفاداو ان يكون عندنا بيض ما مخصبش او ما ملقحش. كنعطيو كانطوفيت باش كنقويو الخصوبه عند الطائر، وتصلح حتى التغريب ماشي الهياجه، ماشي غيهيج على الطائر، هو غيقوي الخصوبه ديالو وغيساعدو حتى في التغريب ديالو. اذا نعطيو مثلا فيرتيفيت للاناث وكانطوفيت للذكور. لا ما عندناش كانطوفيت ناخذ فقط فيرتيفيت نعطيوه لهم 2 3 مرات في السيمانه حتى النهار تكمل وانت اخر بيضه تحط لنا البيض ديالها الاخر، وكنحبسو ما كنبقاوش نعطيوه هو الباتي ما كنعاودو نعطيوه حتى يفقس البيض ديالنا. والفيرتيفيت ما غنعاودو نعطيوه حتى نفطموا الفراخ ديال العش الاول ونعاودو نبداو عاوتاني باش نصايبوا العش الثاني. ايضا الاخوان من الحوايج اللي كنحتاجو في الفتره ديال التجهيز هو الكالسيوم. كما كتشوفوا قدامكم الكالسيوم راه مهم على طول السنه ماشي فقط في الفتره ديال التجهيز. انا شخصيا كنعطيه من مره السيمانه حتى المره 2 سيمانات على طول السنه في الفترات العاديه. الناس اللي ما خداوهش وبغاو يخدموا به مثلا في الفتره ديال الانتاج تقدروا تعطيوه الكالسيوم 2 مرات في السيمانه وما تكثروش منه. 2 مرات في السيمانه راه كافيه. الا كنتو كتعطيو الكالسيوم على طول السنه فهاد الفتره هذه غير مره في السيمانه. انا شخصيا فهاد الفتره غنعطيه مره في السيمانه لان عندي حوايج اخرين، عندي اغذيه فيها الكالسيوم. البيض المسلوق الاخوان كنعطيو البيض المسلوق حتى هو راه فيه الكالسيوم، الصفر ديال البيض راه فيه الكالسيوم. اذا ما نكثروش من الكالسيوم، هو مزيان مفيد ولكن ما نكثروش منه. اذا الناس اللي تعطيو كالسيوم على طول السنه يعطيوه مره في الاسبوع راه كافي. الناس اللي ما عمرهم عطاو الكالسيوم بغاو يخدموا فيه في الفتره ديال التجهيز يعطيوه 2 مرات في السيمانه، خصوصا كالسيلوس لاننا كنديروا 4 غرام، كنديروش غرام واحد مقارنه بالمكملات اخرى. ايضا عندنا الاخوان بيبيغ اللي هي بكتيريا نافعه اولا كتستعمل كبكتيريا نافعه، كتقوي البكتيريا وتحفز البكتيريا اللي كاين عند الطيور في الامعاء ديالها، كتقوي المناعه ديالها. نقدروا نعطيوها في كل مره كنعطيو الباطي، راه شي حاجه مزيانه ما تخافوش منها. واخا تعطيو الباطي 3 مرات في السيمانه عطيو البكتيريا النافعه 3 مرات في السيمانه. هذاك الاوروديجاس هذاك منظم معوي مزيان للامعاء ديال الطائر،
وخصوصا كنعطيه من بعد الفقس. غير يفقسوا لي الطيور ديالي البيض الصغير من اليوم الاول، كنبقى نعطيه يوميا مع الباطي، لان الباطي من بعد الفقس ديال البيض ديال الفراخ ديالنا كنبداو نعطيوها يوميا، ماشي 3 مرات في السيمانه، يوميا. اذا كنبدا ندير فيها الاوروديجاس باش كنتفادى داك المشكل ديال الاسهال عند الفراخ الصغيره او سوء الهضم عند الفراخ الصغيره. ايضا كما كنشوفوا هنا اومنيفيت، بالنسبه للناس اللي ما لقاوش فيرتيفيت ولا ما لقاوش شي حاجه خاصه بالانتاج، يقدروا يعطيو اومنيفيت ولا اي مكمل اخر. غير هو الفرق ما بينه فيرتيفيت وما يحتوي على جميع نفس الفيتامينات، ولكن الفيتامين او في فيرتيفيت او في كانتوفيت قوى من الاومنيفيت، ولكن يمكن لنا نخدموا اومنيفيت على طول السنه، ما كاين حتى شي مشكل. هذا خلاص، هذا الاخوه كما كتشوفوا فيتا بيريش، هذا خاص مكمل غذائي حتى هو فيتامين. نعطيوه البيريش، نعطيوه الحصان، نعطيوه الكناري، ما كاين حتى شي مشكل. ولكن شخصيا غادي نستغنى على هذه لا مارك هذه اللي هي ماركه فرنسيه، ما غاديش نبقى نستعملها على حساب المشكل اللي واقع حاليا. غادي نقطع هذه الماركه هذه، غنبدا نعطي فقط فيرسلاغا الشركه البلجيكيه. اذا كما كتعرفوا التجهيز الطيور، هذه بالنسبه للتغذيه. بالنسبه للحوايج اخرين كنت تكلمت عليهم قبل، هي خصنا نلعبوا على الحراره وعلى الاضاءه. اذا باش نجهزوا الطيور ماشي فقط اكل وغذاء، لا، تجهيز الطيور عنده دخل اولا بالاضاءه عن الطائر، بالاضاءه. يعني الاضاءه في الفتره ديال التجهيز كتبدا تقوى، الجوده ديال الضوء في الطبيعه كما كتشوفوا على برا تيبدا يقوى، ماشي بحال الفتره هذه الجوده ديال الضوء ضعيف. مثلا بالنهار كنحسوا حنا بحال في الليل، بحال راه حنا دابا 4 د العشيه بحال المغرب غادي يطيح. اذا الجوده كنقويو الضوء وكنرفعوا من عدد ساعات الاضاءه. عدد ساعات الاضاءه في الفتره ديال التجهيز حتى لفتره الانتاج خصها توصل ما بين 12 ل 14 ساعه. اذا ملي نوصلوا لفتره الانتاج خصها تكون عندنا 14 ساعه ديال الاضاءه في النهار. تقدروا تزيدوها تدريجيا، ما تزيدوش تزيدوا ساعه مباشره، لا، كنزيدوها تدريجيا. مثلا كل نهار نزيدوا ما بين 2 دقائق 3 دقائق في النهار، ونبقاو مطلعينهم تدريجيا كل نهار حتى نوصلوا ل 14 ساعه ديالنا. هذا بالنسبه للاضاءه. الاضاءه راه هي مهمه، ما يمكنش نديروا لهم 6 سوايع ولا 8 سوايع في النهار باش نتجو منهم والليل يبقى قصير، لا، خصنا نوصلوا حتى 14 ساعه في النهار. يعني حاليا بداو يزيدوا بشويه بشويه، مثلا شهر واحد غتبداو يزيدوا 1 دقيقه 2 دقائق، كل واحد يضرب الحساب ديالو. بات لك شهر واحد وبغيت تنتج في شهر جوج ما مسلكاكش، بدا تزيد فيها في شهر 12 بشويه بشويه. ايضا الحراره حتى هي خصنا نطلعوا فيها على الاقل نوصلوها لواحد 22 درجه في الغرفه ديال الانتاج. غرفه الانتاج خصها تكون فيها 22 درجه ديال الحراره باش الطيور، لان هادو محفزات، الحراره والاضاءه محفزات للطيور على فتره الانتاج. كتقول لهم بان هذه فتره الانتاج راه جات، الحراره بدات كترتفع، الجوده ديال الضوء بدات تقوى، يعني بان راه الاكل موجود والفتره ديال التجهيز راه بدات الانتاج، فهمتي، ونطولوا في النهار. اذا الاخوان اللي بغاو ينتجوا ينتبهوا لهذه القضيه هذه، ما بين 12 ونبقاو غاديين طالعين حتى نوصلوا 14 درجه الحراره في فتره الانتاج، عفوا في ساعه الاضاءه في فتره الانتاج، والحراره نوصلوها 22. حاليا حنا في فتره الراحه الاخوان، بلا ما تزربوا نبداو تنجيو من الطويرات ديالكم، خليو الطويرات ديالكم يرتاحوا على خاطرهم. فتره الراحه راه مهمه، اللي بغيتي يكون عندنا يعني طيور في صحه جيده ويكون عندنا فراخ في صحه جيده، خليهم يرتاحوا مع راساتهم. اذا الاخوان كما كتشوفوا قدامكم، نتمنى ان يكون ما نكون نسيت حتى شي حاجه. بالنسبه لتجهيز الطيور، اولا قلنا الحراره، نرفعوا من درجه الحراره تدريجيا بشويه بشويه نوصلوها 22، نرفعوا من العدد ساعات الاضاءه في النهار تنوصلوا 14 ساعه ديال الاضاءه في النهار، نقويو من الجوده ديال الضوء نحاولوا نديروا الضوء ابيض ويكون قوي. اما الا كان عندك اضاءه طبيعيه، يعني عندك مثلا الطيور في السطح ولا عندك شي غرفه فيها شجر كبير وتيدخل الضوء وعندك اضاءه طبيعيه، فهذا الشيء مزيان، ولكن خصك تصبر باش تنتج في الوقت المحدد اللي هو في مارس، لان ما يمكنش لك تنتج مثلا في شهر واحد ولا شهر جوج. ولكن اللي عندهم غرف الداخل يقدروا يخدموا بالضوء. اذا الضوء يكون مجهد، الضوء ابيض قوي، وتكون الحراره وعدد ساعات الاضاءه في النهار طويل. خاصنا ميلونج نقدموه الطيور ديالنا، يكون فيه حبوب متنوعه، اقل حاجه 5 ديال الانواع ديال الحبوب حتى 6 7 انواع ديال الحبوب. نقدموا خضر وفواكه على الاقل مره في الاسبوع، الباطي 3 مرات في الاسبوع،
الناس اللي تيجهزوا في فيختيفيت، انا شخصيا كنستعمل فيختيفيت اخوان، راه ما كاين حتى شي مشكل. غير حاول تشريه يكون جديد وقلب البواطه ديالك. هذا شي واحد الفيديو باش على القناه باش تشوفوا كي داير الفرق ما بين فيختيفيت جديده والقديمه. اللي استطاع ياخذ كانطوفيش بالنسبه للدوكور يقدر ياخذو، ما بغاش يخدم فقط بفيختيفيت ما كاينش غير فيرسال لاغا الاخوان، كاينين ماركات اخرين كانيكتون، عطا الله الانواع اخرى بلا ما ندخل الاسماء ديالهم تقدروا تستعملوهم. انا شخصيا كنخدم بلا مارك ديال فيرسال لاغا، اذا ما يمكنش لي ننصحكم بحاجه اخرى عمري ما خدمت بها. تقدروا تخدموا اومنيفيت الا بغيتو، راه ما كاين حتى شي مشكل. الكالسيوم راه ضروري في الفتره ديال الانتاج وعلى طول السنه، باش اولا ما يكونش عندنا مشكل ديال البيض بدون قشره، وما يكونش عندنا مشكل ديال انحسار البيضه، لان راه تشوفوا الفيديو ديال الكالسيوم راني تكلمت عليه، راه هو مهم. شوفوا الاخوان داك الفيديو راه مهم باش ما يكونش عندكم مشكل ديال انحسار البيضه. ايضا الاوروديجاس راه منظم معوي، تيكونش عندنا مشكل ديال الاسهال، وخصوصا بالنسبه للفراخ الصغيره ملي يفقسوا راه كنعطيه يوميا. البي بي خلاص هذاك راه بكتيريا نافعه، عباره عن خمائر بكتيريا نافعه اللي هي مزيانه اللي صالحه الطيور ديالنا. كنعطيه كل مره كنعطيه الباطي. ان شاء الله الفيديو المقبل غيكون عن انتاج الطيور في الفتره ديال الانتاج، يعني ملي الطيور غتجهز وغنلاقيو الذكر مع الانثى كيفاش غنتعامل معاهم، شنو هو الماتيريال اللي غادي نحط من العش خيوط والعيبات وهذه، شنو هو النظام الغذائي اللي غنمشي به في ديك الفتره، شنو هو المكملات الغذائيه اللي غنبقى نعطيهم اولا غادي نحبسهم، الباطيات وداكشي كامل غنهضر عليه ان شاء الله في فيديو مقبل. الا عندكم شي سؤال الاخوان ما تنساوش تحطوه في التعليق تحت الفيديو على القناه ديالي وانا غادي نحاول نجاوب عليه. الا بغيتو تشاركوا هذا الفيديو شاركوا مع الاصدقاء ديالكم. عجبكم الفيديو الاخوان ديروا لايك، ما عجبكمش قولوا لنا علاش ما عجبكمش، شنو هو المشكل، واش بان لكم شي خطا، اولا فقط بغيتو ما عجبكمش، يعني عندكم شي واحد اخر كتابعوا احسن منا ما كاين حتى شي مشكل. واحد الاخ اللي دائما تيدير ديزلايك للفيديو، مرحبا بك، ما تنساش تشوف الفيديو ديالي ودير ديزلايك، راك كتشجعني ودير ديزلايك ديالك انني دائما ندير فيديوهات ونزيد نطور من نفسي. اذا الاخوان هنا وصلت لاخر الفيديو، نتمنى لكم يعني تكونوا بصحه جيده، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.